السلام عليكم. الناس باش تقول ما عندناش الماء ولاو يخبوا وجههم ويلبسوا cagoule وخايفين يقولوا ما عندناش الماء ولا ما عندناش طريق. بصح رانا نشوفوا باللي الناس راهي بوجهه هكذا رافد بوشيه وحاطين واحد في الوسط ويعذبوا فيه ويضربوا فيه وبالبوشيه وفي الطريق، وكاين اللي خطفوهم داوهم للديار، وكاين بزاف les vidéos، ناس كامل راهي رافده بوشيه وتخطف في الغاشي وتقريسي بوجهها ودير كلش بوجهها. بصح الناس اللي يقول ما عنديش الماء ولا يهضر على حقه حاجة خفيفة برك تلقاه لابس cagoule ولا ساكت ما يهدرش كاع، والصنف هذا تلقاه بوجهه هكذا عادي وسيوفه ومنا. يا المخابرات اكو حابين توصلوا عدة أهداف، منها الجريمة انتشرت برعايتكم، وهذو قاع تاوعكم les clochards، هذوك ولاد الحرام مقطرين من كاش جهة كيما نتوما، كيما المجرمين هذو اللي هم يديروا في الجريمة هكذا ويقريسوا ويضربوا في الناس، ولا مافيا ولا خويا ولا راك فاهم، هذو كامل تاوعكم وتربية بيوت الدعارة تاعكم، ولاد انيطة كيما نتوم، وتستعملوهم انتوما لترويج المخدرات وتستعملوهم انتوما لترويج وزرع الكراهية بين الشعب وزرع الفتنة وزرع الخوف. هذا ما كان كل شيء تاعكم. اللي يقول ما عنديش الماء يخبي وجهه مخبي ومنا وما يقدرش يهدر، وهذو بالسيوفة بوجههم هكذا، وكل يوم وراي تزيد، ماشي قال راي تنقص. ولا انتم الجمعة 117 من الحراك السلمي الشيكور حبستوها في جمعة واحدة، وهذو عندهم عامين ولا ملين طلقت الظاهرة هذه وراهي غير تزيد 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 تزيد. البلاد راهي أكثر من كولومبيا في وقت الريط. هذا الهدف الاول اللي كو حابين ديروه، الهدف مع الشعب. الهدف الاخر وراكم حابين تعاودوا ترجعوا البراجات في كل place وحالة الغلق اللي كنتوا دايرينها في التسعينات، واخراج الجيش للطريق بسبة انه عناصر الامن ما قدروش يفرضوا السيطرة في الطريق، دخل العسكر في الطريق. حبيتوا تعاودوا تعسكروها اكثر من اللي راهي، تعاودوا تعسكروها كما في التسعينات، كلش في الطريق. ما قدرتوش ديروا الارهاب درتوا la mafia، خاطر الارهاب ما يقبلوا لكمش الفوقه ماماكم وما شابه. donc حبيتوا ديروا la mafia، la mafia normal، حاجة جديدة عليكم زعما هكذا، ما كانش كاينه لهذ الدرجة. كارطه تاع الارهاب كليتوها كونسومات وما تقدروش توصلوا ليها دوكا، فحبيتوا تدخلوا كارطه تاع la mafia هكذا، ارهاب من نوع اخر، ارهاب ماشي ما بدون ادلاجه كيف كيف الاخر. ارهاب درتوا له ايديولوجية ولباس اسلاموي وهو تاعكم. دوكا راكو دايرين ما قدرتوش تعاودوا ترجعوا الحراك، منع عليكم الايديولوجية ما تقدرولوش، فراكو دخلتوا الارهاب الغير مؤدلج. المهم مخابرات ارهابية تسقط المافيا العسكرية والجنرالات الخونة التي كل ما يحدث في الجزائر صغيرة وكبيره، سواء الماء ولا الزيت ولا السكر ولا المعارضة تاعكم الخانزه ولا المافيا هذه، كلش مؤطر وكلش طبخ في مخابر المخابرات الإرهابية التي تمشي بأوامر جنرالات الخونة الأحرار تجديد وإبراهيم الإعلامي والحراك. شفتوه اللي حب يسقم اللي في وقته خلصت فيه الحقرة وخلصت فيها الحرقة ها بدات تتسقم الدعوة، وبدات الشعب بدا يفرض رايه وبدا يحب بلاده بالطريقة المثلى الصحيحة. ما عجبكمش الحال، ابراهيم الإعلامي من وسط البحر الصحراء تاع ما قبضتوه ولقيتوه، وهذو لا ما يمكنش، impossible تلقاوهم لاخاطش تاوعكم منين ذاك هكذا تضحوا بواحد هكذا ولا بزوج، قال انا حكمنا واحد.